لاي. اللي ما احترم شادرنا ويدق الباب. والله هذا الباب. يدق الباب. اي والله. ما اروح منه. ميت. ما اروح منه لو تصير مو علاقة. كون اكسر ظهره وابيع به. والله ما احترمني وانا قاعد وقال عيب عمامهم جايينهم، اكسر ظهره وابيع بيته وما اخليه بالمنطقة بعد كده. هو عنده حقين بس ابو سلمان. جا كض ابوه وادبه، جا قال لك عيب امدي خير، هو امدي خير يدق كافي كافي. تعال. والله سيد. خير امدي يدقدق بالبيبان. والله صحيح. يا مو خير. صدقني ما ندري فيه والله. لا تدرون بي كل زين، لا تقول لي صدقني، لا تقول لي صدقني. المن طالع خذ راحتك انت، خذ راحتك. المن طالع بالشارع، انت عبرته بغير مكان. سيد ما يخاف. قلت له لا تطلع. صح. وصيته. كل حكيك هذا صحيح. حاط شادرك بباب شادر وجهك يفتر فوق من عندنا، مقبولة؟ مسالة اخلاقية تصير. حجي ابو مصطفى. انت بكيف جاي تعطينا دنانير غرانات وتعاملنا عليها نعمله؟ سيد خلنا نجاوبك هذا. بس مرة قصدك حجي شوي ابو. اي والله على مود ايش؟ لا. والله اي سولف لنا سولف لنا. اي حيدر. صلوا على محمد وال محمد. اي انت عندك اثنين مسولف لنا؟ صلوا على محمد وال محمد. كان تكون عندك بربوره سولف. لا ما عندنا. احنا الفصل هذا قدر، هذا قدر 20 مليون تكون فاك. 20 مليون تكون فاك. غير هذا ما يصير. ما عاجبه جدد عطوه يقول. لا والله مو ما عاجبه، بالعكس انت عاجبنا. وانت شفت انا شلون قبل ابو سلمان ابنه بقدي وصيحت عليه من كد عتبة. عتبة كذاب. اثنين زلم. عم على كيفك. على كيفك. لا حد يحكي، لا حد يحكي، قلنا لا حد يحكي. وعلى القرار اذا حكى واحد اطيح الفصل. اذا حكى واحد اطيح الفصل. لا حد يحكي. هذا الفصل راضين اهلا وسهلا، ما راضين حياهم الله. احنا افصلنا ضمن الربيعه وافصلنا ضمن السنايا وضمن السراشي. نعم الله علينا من طيحنا. عاجبه ابو الولد خير وهلا، ما عاجبه عنده بربوره عنده سالفة يسولف لنا. والله عتبك اذانه. عتبك. لا انت لو تعرف حتى بي.